بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مسفد غعزاني دينا خدلام راون تيني مرحبا نيون بركات غيدا توزومت راديو بلوس نيون بركات ولا غماس نتوزومت بروكسل. اشكون المناسبة يقات اللي غير نجمع نلوح كرانتيفاوين في تنسمونت غير غماس بلجيكا بروكسل اسمس جمعية مدوكال نيتسوس مدوكال نيتسوس. إلي دينخ نائب الرئيس كما السي عبد العزيز صابير ينغي قبور النجاح سوس نذكرت نودار يمكن لي سنتيني. انت ديك النائب الرئيس انت انا اتدغيسول فماس نيغ اوغوز لي زوغوز سماس نيغ نسكوين نسوس المناسبة يقات نيغ اللي حديوين ولا نتنين عاون ساهم دوسند يمد ليوت الزلزال غير غمس زلزال الاطلس غير حوز ولا خدرودانت ولا غمس ما دروح كل شيء. ارتيني خير ما السي صابر عبد العزيز مرحبا. شكرا بزاف يعني تنميرت نكبهري في الجان ميرت. سيدي والكاش تحياتي الخالصة الراديو بلوس كله ما يتخدم ديدا عنون الراديو الراديو راديو بلوس غاصة دسم خورنا اللي غلق دامينو غير غمس كاتين راديو بلوس. الى ديدو مثلا عبد العزيز صابير فاعل جمعوي غمس كاتين مدينة بروكسل العاصمة بلجيك. كاين فرح بهره اللي نقال قدامنا كجمعويين الحمد لله زياد من ستة الاشخاص نقص كله تالو المنطقة. نسكرتو كت الاجتماعات غاما كاع بهره الحال في الزلزال اللي وقعان. واخا سي صابري حتى نقش مصغين ريح زوار هذا سكرتير التعريف سمات الجمعية جمعية الدكان الدكان نيتسوس جمعية بلجيكا. جمعية الدكان نيتسوس كانت الجمعية مغربية وبلجيكيه ايضا. وكنا نساو بهره في الثقافة المغربية الامازيغية ان تحاول ان تقرب المغرب. نعم. الجالية المغربية وخاصة تروى اللي زدغنين اللي تلولين غمس كاتين بلجيكا نغد الخارج. ان تحاول ان نسمى الثقافة او ستون فوالا باش تتنيني يوما ما هذا سين المشعل عند العلمان. نعم. نتمازيرت ان شاء الله المغرب غير غمس كاتين. نعم. من من قلت للجمعية من 2013 بارك الله 10 سنين هذه 10 سنين هذه بارك الله. نوني نتفراونا اتسكر من الذكرى حقيقة الناس المغربية اللي غينا ان شاء الله يقدر تسكر غير ولا غير بارك الله احتمال ربي. من اول الاعضاء كيس كان كيس ستة الاعضاء سديس بارك الله هي سديس الناس تقول لي كم زمان المغرب. نعم. اما مثلا يحكنا النفع ما تسكن مغمس بلجيكا يعني كرا المحطات ما كله تسكن. المهم الجمعية اللي مدوكا جمعية ثقافية اولا تربوية اجتماعية وتعاونيه بين الدولتين اللي كان بلجيكا المغرب خطا غير اللي نسكر غيلاد اللي كان نسمون تبارك الله ما تيسر من قارنك لسنتيني ولا الحوايج اورتا ساولي اللي تسكر محغين غمس وعطي بارك الله 10 سنين 10 سنين. الوغ سيدي يعني غير النموذج مثلا ما تسكر نسكر اول حاجة قالت 50 عام الذاكرة المغربية غير غمس كاتين بروكسل ثلاث الزوال بانه المغاربة غيرنا المهم من عام 60 ابدا واللي كان عاود مساكن سلمينا. باش تنكرم مسكين التكريم هي العدد من دوش كان تبارك الله نشلوحي مازيغ ريفيني زيانين عرب الخير نزري النمر واحد بحضور سعادة القنصل العام انا ذاك صاحب الجلاله غير غمس كاتين بروكسل ذاك الاعضاء السياسيين البلجيكيين. من بعد نسكر اش كنت تلاقي الغيرة الامازيغية. نعم. نسكر اللباس الامازيغي لاول مرة في بلجيكا العرض. اشكون نسكر بدات اللباس المغربي تفاسي طرباطي طنجاوي المهم. نعم. الاندلسيه المغربية والعربية. نعم. انتو اللباس الامازيغي الحر. نعم. سير انت بارك الله هذه كان درت لا بهره. نعم. لكن حنا سيدي. نعم. والكاش نسكر البرنامج مقرن وكان 800 وحده دوش كان اللي اختلت غولي اللباس الامازيغي نتسليت نتفراوت. نكون كاع ويس نتفرت ولكن نتحب به مدنا. نعم. تغولي وكان سكرنا سينا الرشبه ريم قر. بارك الله. ما كاين الحلية اللي كل كاين كيتصدمح. كاين اللي ما شاء الله alors يعني درس بزاف سواء وين تفراوت وين يتبع عمران exactement ويسفن وين بركاك وين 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 إن تكيد غمس 10 الملابس ديال اللبسه صحراويه. نعم بارك الله. هي 11 ايه غانا يزري بها يفولكي كيما وجدت كان المعرض نتيران نسكر سيدي تيران خاص سيدي الماكلات إيدي يناير إيدي نارية عرض كيستا قولا دوركين ديبرين كل شيء المعزي بارك الله. نعم توكت الحوايج. نعم حقا انا ورد كني كغني لا غماس بروكسي ربما لانت غير الجمعيات يظني اللي سلومون وزيد غير كاد اللي تقام كني نغدو لا كاين غير كاتين هاد الجمعيات غير مع الاعضاء مساكن صافي لا تقريبا رمين. نعم الحمد لله اللي حلان كني كنكتب ديساني كاين تجربه. نعم نومز غير كاين ولكن كاين تسيطر ولكن كاين الا غير pour le moment. نعم نتقاوم باش شكون كاين غير وحيدين غير غماس كاتين بروكسل اللي تمثل نسوس احسن تمثيل الى حد الان. مزيان الانسان تاكلي وس نتمنى ادش كانيات خلف كانيات. نعم مثلا اي الخلف يختينا ربي لا بدات غير كدزت فتو exactement تدرت زوند كان ارضوها غير كذا كيصبر ربي السي عبد العزيز وكان مسفد عزانينا ما حد نومزي ما كان انتفاوين غير درا ديش الجمعة فما اللي خدوش كان ما من كاين اللي خديتوش كان تعاون مد اللي يحتاج جنس المعاونه غير اللي الزلزال احترودنت ولا حماس مراكش. نعم ايوا نهار السن اللي غير الزلزال وكيكسدو تدقالتينا لينا يدي غران مسكينه تنهني لا الزلزال غير ديريكتوم قول حكان. نعم تصدمح من بعد اتصل دريت الجمعية. نعم كاكادن دورون جحتنا كلنا تيس في الميكرا لانك حتى اثنين الاخبار الاخبار من بعد يعني يومين اللي حنا حتى التلفازه يغاقا ما هي بزاف سيك صباحا نهار السبت نزا كل الخراب مدنا الله غالب ولكن المغاربة ملانيين يعني تلاحم ملانيين الدرس. نعم. العالم تعرف لا حساب غير الاتحاد الاوروبي. نعم. بانه المغرب باش من المغاربة وفلا ولا المغاربة وزدار ولا الشرق ولا الغرب اتحدوا وتعاونوا يعني تقديم parce que كان هاد السنين كان السنين كان لا السعر يركازن كاع ولا تيمغاربه ولا الشباب زعما ما شاء الله تبارك الله من كي حقيقة فرح برايت الصدر حتى كاين الاجتماعات حتى كاين يجب علينا ان نثبت حضورنا. نعم. مسكاتين نسوس غدارنا والحوزه ايضا والحمد لله من بعد يعني 15 يوم اجتماعات دي اتصالات نسكروا سي البرنامج باش كيسمون الفلوس. الحمد لله نسمو يعني مبلغ لا باس به. من بعد لان التبرعات كان الحجاج كله كان الاحباب التجار نسوس وناش كديت نقاد الأقدام من حغيد. نعم. كلينا سيدي كجمعوين في الحغيد. لا ما منك زيدوش كان يكون لنا الصعوبات حماس الالوان يكون لا كل الصعوبات. نعم. كغرس. نعم. كذا الطيارة. نعم. اذا كله غالي ديتيهم ديتي الطيارة. لا مش كذا سيدي الطيارة كله غالي نقدر يحضر البيضاء. دوك التجار القرنين نسكر déjà la liste تقريبا اسبوع من بعد باش نسكر ستوكن من بعد نخلص. نعم نعم ما نسزوال ما لحديدوش كان امزميز شكون تتباهره ما ذاك الى نشبع من الطون وتحتاج جد ميتين نسمى نشبع من الطون. نعم. سيدي والكاش زعما الصراحة حزين جدا. نعم. ولكن رغم كل ذلك ارزرت ما شاء الله كريف فقير غير كل ناس فقير ولكن كان الشباب تبارك الله كان ميد كان خدمن مرة كان واش كان وين الاخبار سدناش كي سلسلة الطبلة وين الميدان كان تزربيت كان كانه ولا ويقع والو. نعم. الصميد ندعو. نعم. والله العظيم ها ودي تمنتها ربي الخير هذه تيميزان الخير تبارك الله. حتى بركة مرحبا بكم. كي كجمعوين نزرا ما يخصن نزرا بانه ميدني من بزاف الحوايج وين بزاف الماكلة وين ايكوطاني وين الكواشي وين دوامان كل واحد فيك غير هاد ميدنا دي خصها تنقرا. ولا ما ديال الفورنو بوطايط ما سواها 80 وبوطاي 80. 80 فران المليح الدنيوي. زعما ولا كاين مشكل سكا وكاين المليح زعما السي الحاج اللي نحضر البيضاء ولينا ذكر الاسمنس، ولكن تعاون ربي. شكرا بزاف. سبيل الله، سبيل الله. يتساهم دينا كان تاجر مقر حضر البيضاء تعرف يتساعد زعما غالي نيوي زعما ما شاء الله نصفر حميدنا يقا فران غير تسكن اغروب الحلوة في قرعين بوطاغاز، قرعين بوطاغاز 80 وقرعين بوطاغاز. فعلا غاني تخصني غلقت انا وفد غاني خصن. ايوا من بعد نواحي نتلو نفرقاسنا مش كتكا محمد الحوز غين كله حطوطان كاين 5 ايام 6 ايام 6 ايام و 6 ايام حنا نكمل وتسنتي مازال كله تكيت الوغ تا مازال لي كان اللي غنزوار كانت امزميز من بعد سيدي نفتس مسكتين النواحي تلودانت اللي كان ولاد بالرحيل. يتقبل راه 60 كان تقبلين راه 60. نعم. اذا كل 5 ايام كله كان ما بين ولاد بالرحيل ما بين تارودان دوم ياك دي حال نواسي دوتنان نختم ايت بها ودرار. غينا غنفرق تقريبا العدد الكارطابلات الملابس الجديدة اللي لاقيس جاكيطه ويفرخان ويفرخين. نعم. السروال الصباط المهم un costume complet. نعم. اذا كنا وتكتفي غير سما ميزان اللي حل الزلزال حتى برا برا. نعم. 8 مدلات تشكل كان ياك خطات غير هذا تلقى المرة الثانية نسكر غير وكي خطات اللي قلنا غير خطات تلقى تجربه من قرن اشكون سكي 6 ايام. نعم. ما هذا كاين ولا كيسنا كون كان. نعم. انا كان 4 السوايع. نعم. فزعما كاين الوقت يقوتنا الخير هذا شكون الخير بهرا يقوتنا نفرح بهرا ما قال الاحباب. نعم. نزرا ميد نزرناه ندعو ديت الصراحة يتلج صدر وان شاء الله ما غادي ورت غير لي كوران. نعم. سولتي لي. نعم. تيضادني نكني الهدف غير انا ويضادني. نعم. اذكرنا وكار نحكني ان شاء الله ان شاء الله هاتو اريد دروس ما ديكوزن. اييه اريد دروس ما دار سواء كل المدن الاوروبية ولا مثلا توريكان يعني واش كان مدن بارك الله. لا تلقى فيها غير كل تسبين يعني المجتمع المدني غير المحلي التسبين ولا كني صح يعني تمون مد كله بارك الله مزيان. اذا سموس السنة كل سنيت صديس السنة كله احكوا له تكمتي ميزارات تعاون ما سلقبه وايمال اختي الناس. احتي ربي. نعم. اذا المناسبة ديال مالا تينيت مدن مالا تينيت كي كنائب رئيس جمعية مدوكان يسوس غماس بروكسيل مارديني في. نعم. في البادرة اللي تسكرم. نعم. كي الحمد لله تجربه كاع تجربه نزلت كاع اولى. نعم. كاع humanitaire ماردا كاين نفرح بها اللي تمت المهمة بنجاح مزيان الحمد لله. ولقيس المريض ولقيس ولا les accidents ولا والو كله غانا يزري بسلام. غير نص الدراري تفتان كي لا داري سوريا يمنا يعني يومين 3 ايام حقيقة ان شاء الله. من بعد ان شاء الله حتى ربي الصغير سنة 3 شهور ولا 4 شهور احيلا دا حكى الحاجة ولا كان ال programme ولا كان الحاجة peut-être يعني يومين ولا 3 ايام دا نذكر كوضوار حضوار نسوس ان شاء الله. الهدف كان غير هذا غنوري سماس كاتين تمازيرت بروكسل إيران سكر الاجتماع سعادة القنصل العام السفير العام بأنه هاتي نسكر المبادرات كجمعوين كولاد المنطقة شكون قال ولاد المنطقة نسوس. نعم. ها ما نسكر ها ما مزرعة ها ما مزرعة ها ما السوري خصان ها ما السوري نسكر باش حتى نربي حيت كان نزر مثلا نسكر الفيدرالية الجمعيات غينا. نعم. نزر حتى الاتحاد الاوروبي مانيك نزار السنعون التلاميذان عندي تماما واش ماديا واش معنويا شكون حتى جانسو بزاف ولكن الحمد لله تي الرحلة اللي نسكر غير نفعها الفايدة ما كاركيس الجاليات الاخرى ما كاركيس ميدلوش فرنسا بزاف فرنسا هولندا ما كاركيس aussi ايت المغرب فاس الرباط طنجه mais فاعلين جمعويين حقيقة زعما فرح بها. نعم. بان المغرب كيان. نعم بارك الله. خطوات صاحب الجلاله نحن دائما معهم. شكرا لك الصبح ربي. وكان السي صابر عبد العزيز راه غير بلجيك زيد بروكسل ماني كتقاد تدرت غينا يسلا خدمت يسيقا ممكن مثلا وانا راني اشكي يسي شقا الحال يسرت بلجيك غير كلستين تكا ساحت تعاودنا اللي واللي فتاني بكراني غدوه ماذا كاين. نعم. بلجيكا. كاين بلاد قادرة. اييه. بلجيكا الانسان هو اللي غران شوية يطفي الدبلوم، يعني تقريبا diplôme bac plus 4 par exemple، هذه الحمد لله تاري يخدم الخدمة توجد، خصها الانسان يتيقن. صراحة غير بلجيكا الحروب بين الحرب بين روسيا اوكرانيا. انت تيرزن شوية الاقتصاد حتى اوروبا كلها ماشي غير بلجيكا، ولكن بلجيكا انت تشريفتنا اوروبا كلها. الى درتي الميزان شكون اللي كيصغير غير الاتحاد الاوروبي، يعني الميزان يعني العاصمة. نعم. الى تعيش الى تخدم خصها الانسان اوري يشكوش باش يتقلق التشكيل، خصنا حتى يدو الحمد لله نهار اللي غندا ارغيلاد الحمد لله ديما نخدم. خصنا الانسان يتيقن، وخاصة غيلاد مثلا زود les étudiants marocains تاش كان يقرا عند سوسغيد صراحة الا كان الصعوبات، ولكن الصعوبات لكن زي الصعوبات كل ياخذ زي الصعوبات، يعني عامل يزوار ولا ويسين الا ما كيتذكر فيس، ولكن هادو كنتحرك شوية ان شاء الله تكون صافي ارتسال الامور. اما بلجيكا الحمد لله تلقات الدولة بعدا تلقات الصديقة للمغرب. الحمد لله تلقات يتمازل وتمقور ورتمزي 11 مليون ونص الساكنة، بلجيكا اللي كيس مليون وشي حاجة، مليون على مليون صغيرة هذيك. المغاربة تقريبا الاحصاءات اللي يقولوا لنا تقريبا يعني تقرب 700,000 700,000 مغربي. نعم. اهم الاعمال ما كان بزاف 700,000 بزاف. الا التجارة الحرة، التجارة الحرة. نعم. زعما تبارك الله المغاربة ما كاين الا مثلا Chaussée de Gand ناخذ Rue de Brabant اللي السنين المغاربة كيسي تسيطر بزاف. اييه. نعم. التجارة الحرة حلو commerce. نعم. المهم البيع والشراء تبارك الله تخدم. نعم. ايوا من بعد الا زود الاساتذة يعني الاطباء تبارك الله درنا المستوى. نعم. الدكاترة هاتي احنا الدكاترة دوش كان المجموعة الدكاترة تشكح بعدا من براد راديو بلوس هاتي تبارك الله عشرات دوش كان رسمت سنين les médecins du monde واش كان تبت الاقدام كان كله. المهم يعني تقريبا كان دينا يعني عشرات يدور نحيد باش تزرنا. المهم الحالة النفسية الحالة المهم ايوان نكايوس سكوار et cetera الدواء et cetera. نعم. نشكر. نعم. كما تخصي عبد العزيز صابر يعني يغني لنا غير بلجيكا نغد بروكسل مانيح بزاف فلان من المدينة تاع بزاف فلان المغاربة عامة بلجيكا. المغاربة تقريبا غير بروكسل ركيست يعني 300,000 300 هي بلجيكا اذا بروكسل بزاف في. نعم. 300,000 ركيسيين. من بعد l'Anvers تقريبا يعني قل من 200,000. من بعد الى شارلوروا الى سميدن ايوا Liège غير حنا بزاف Liège كان مدينتي يعني اربعة المدن تقريبا خلا بزاف المغاربة، ولكن خاصة مدينة بروكسل تلاقي après تيتشتت كل المدن. تبارك الله. ما يتقال المشاكل المهاجرين في بلجيكا. المشاكل زود مثلا غير هذا الانسان غير يتاهل مثلا بلجيكا المغرب بلجيكا خصها دير كري تقريبا entre 1900 اورو 1900 اورو الى 2000 اورو باش تاوي تمغرب. وهذا كان المشكل كتاع اللي داك اللي غا ال chômage تاوي باش المغرب. وهذا المشكل دابا راه هادو فاميدن. المهم نتمنى ان شاء الله الحكومة البلجيكيه تقضى المشروع هذا شكون ميدنا كاين حتى المغرب ولا حتى بلجيكا. من حقه هيدا المغرب، ولكن كتينا ودي الطمسكي مثلا 1500 وتوفيت خصها داك 1900 وشي حاجة. اذا خصها تخلص 1900 وشي حاجة حمس. نعم. عاد داك الحق نسولي تبغى عاد داك وهذيك غير ديال المشكل حسند تقريبا يعني عامات غير هذا المشكل هذا حبهره لان غير هذا ميدن. ايوا المشاكل هذنا قالت راني ميكيك عليه ولكن العنصرية شكون كانوا حس حسك العنصرية. الحمد لله يعني نزيد logement السكنة ال social الاجتماعي. نعم. ميدن كله بروكسل. اشكون شوا باهره ورتينا تفوني بروكسل. Alors لانت les logements حبرا. وهذا كاع غير حتى المشكل تقريبا اكثر من 10 سنوات. اشكون بروكسل تمزي ورزات تفوختي اتسوس كبر زود الدار البيضاء هاك. نعم. السي عبد العزيز الصابر ما حدا نسول في بلجيكا نتين غير الجيل الصاعد غدا دريت الحشمة دريت مزيان. السنة دي كان تمازيغتي، السنة دي كان غروم، السنة دي كان المغرب، السنة دي كان بابا إبا ديمان نغدا الضرب ديال زنت كاتي وين هذاك الدوغ من الاسرين الصغيرة. نعم. داري ثروة يعني سباس امين دريان يحفظ ربي. ما هذا كاين الوقت حتى كان غير في التيرا دري ادوري هاك انك ما غينسكر السعودي الله يهديك. هذوك طفت الدبلوم تسوقرت عكودا سكوس حوادي ما كاين مشكل، هذوك نفتو كليا. ولكن غير هذا ايوا خصك التقاعد طفت الدبلوم الحمد لله راه قرا. نعم. يعني لا ال collège غير هذا وانا لا الرابع تقريبا niveau المغرب، وكاين يعني 10 سنين كيخسر. نعم. voilà. ولكن تروى المغاربة كاين اللي سيدي بولكاش حلا coupe du monde. نعم. هذه خير مثال. يا ان ربي اللي حتلعب المغرب د بلجيكا، المغرب د البرتغال، نعم. المغرب د اسبانيا ولا كندا اللي كله ربحنا الفرق الكبرى. نعم. ان المغاربة كله السن قبل الراية المغربية. قبل الراية المغربية. يا قبل الراية المغربية هذه زاد حماس كاين المنتخب الوطني. الا دار المنتخب الوطني حتى بلجيكا كاع كله يزكوا بارك الله، كاع كله يزكوا. نعم. فرح باهره نشطن. ثانيا يعني خير مثال شكون اللي غادي كوت حتى كان تقريبا 3000 4000 سير الدور. حتى غاد القوى المساعدة باش تنسمو هذا الباقي يشقى فوزات بوكو. ولكن خير الحمد لله زراتي انا تروى الجالية. نعم. الجيل اننا الجيل الخامس. نعم. السادس. هي الجيل اللي حب الوطن، حب الوطن مزيان. دار نتمنى ان شاء الله الجيل هذا ديوش كان اشكون قال الجيل اللي غران، الجيل اللي وعان، الجيل اللي حتى التكنولوجيا سوليني كانت التكنولوجيا ديالني. نعم. نتمنى من تمازيرت تكواس تروى اشكو تروى ديال هو السير الدبلومي طفن الدبلوماتي طفن العلم راه يطف الفلوس راه يطف اديس نحاول. نعم. اشكو المغاربة نيدقام ماشي زود المغاربة نغيد. نعم. الاغلبية ارزان ماك الوالدين ارتفرق غانا صفور تاش كنسوس مازلت. نعم. هو ديك المشكل كثير كيحمل المغرب. ولكن كسود احسن كان التجارة اشكو داري يويسن عمي داري اتجاري حوز الدارين داري واد يسكر التجارة 100 مليون 200 مليون وكيسك حتى 3 سنين يريد بلجيكا عند فرنسا. نعم. ايوا انتني علاش الا غادح المغرب. الوغ كاين المغرب اساسا الزكس قدام. نعم. اي في كل دي ميزان العالم. اشكون المغرب دار السي الواجهة الاطلنطي كان الامريكان الاطلنطي الميديتراني. نعم. المتوسط. نعم. اللي ارض اوروبا. المغرب كاع يعني الدولة يبهري فولكين. نعم. لا الثقافات اسمت ذاك الا بدات الخطوات صاحب الجلاله تنصر ربي كاين نريت مازيرت التفتوس قدام كاين الزيت الحمد لله. الملكة في التعليمات بانه قدير يواصل التمازير الحمد لله لي بروجي تاع الزيكيزن غير بوتيره متوسطه ولا باس بها. نعم. صراحة يعني جيدة ما شاء نعم. الله. غراس الانارات المسائل ارسل نتمنى سول المزيد هاتي مدنا تاش كان يمدو كان واش كان سوق ديال العماد انا كقادير سي لا بول فيل دو ماروك والله العظيم يبود. نعم. كي كيسوق قادير غمس طوموبيل تلف وشو السما. لا الحمد لله كل ما ياك اللي سنتين افضل نجرى نقول لي تصرف. السي عبد العزيز صابر لا افاق الجمعية ما ال programme داروني لا غير السنة اللي قدام اللي غتسيرنا اللي قدام ما ذاك يعني تحية لمي تقول لي يناير واش قربت الحال اللي غد ما تسكرم غير هذا سيدي والكاش كي زريت نفاين الجذبه راه قلتنا غاد الزلزال. اييه لكن غير هذا الزلزال هذا الدحي انت قول لا الزلزال هذا كان إديانا الزلزال هذا كان كله المهم. نعم. غير هذا حتى ربي ولكن نسكر على الاجتماع ولكن اللي حدوش الزلزالات نفا 5 ولا 6 الاجتماع تنسكر واحد بزاف الوقت غير هذا داز بلجيكا ان شاء الله. نعم. ميدنا عليه خصاتنا شوية مزنا يمكن كالبوز الراحة اشكو وليتم كان. نعم. سنيت حتى ربي نتمنى تيلي ديالنا ان شاء الله حتى ربي تبارك وتعالى كاين نرى الخير هذا نرى ديالنا تنسكر غير هذا نفاين الجهد نسموني. نعم. الصندوق يشقى في الحبهره ولكن حتى ربي يقدر نسكر يعني ديالنا خيرا عائلي يختي سيدي ربي متوسط. يخشينا سيدي ربك بدر السي صابر عبد العزيز وكنا ورنا راه الجمعية نونا بلا تستمر. تسكر غير كدنيت المبادرات زون اختي تسكر من تغاوسي وين تحتفل التحيان تحتفل هذه الناير هذا المعارض هاد السهرات هاد باش دائما تلونون مدني دارون لا حماس بلجيكا ولا فرنسا ابدس حسن سمس الوطنية كيسنتي الوطنية وقال نغمك هذه زرين هذا قال المقصود. الا داروا سي انا النقطة ان شاء الله حتى ربي يقال انني يقال الحلم يفكين لكن اللي زريت غير هذا صاحب الجلاله تنظمت المغربي قالت اكادير قالت سوس نفرح بهرة ان شاء الله انا سكريان معرض باهري مقر حتى ربي غير الشهر 6 حتى ربي نزا كل كان المسؤولين غيضحوا كادير مزيان حب الفكرة غنسكريان المعرض سوس اكادير Maroc Expo مسكاتين حتى الزمت من بروكسل زودو كان غير ساحة الامان ان شاء الله شكون الشهر 6 ارتاش كان كله العالم. نعم. ارتاش كانت بلجيكا ارتيلي الموسم. نعم. الحفلات انا نستغل الفرصة باش نسكر المعرض. علاش؟ باش داش كاين المغرب وهذا قال الهدف. نعم. اي الصناعة التقليدية، السياحة، اي سي التجارة، اي سي الاقتصاد. نعم. وايضا حتى تستخدم مثلا زود كان. نعم. كوكال ولا كانت نعم. ولا كان لابارتمون. شكرا اختي سيدي ربنا لكم ربي الخير. اول كورن دارك مدرسه السي عبد العزيز صابر نائب رئيس جمعية مدوكان نايت سوس غمس بروكسيل. اسيدي شكرا بزاف سيدي ولكن حتفات الاخت باش نزريح. نعم. الراديو كيسبح ربي. الراديو بلوس نسفريد. شكرا عبر التواصل الاجتماعي حتى الفيسبوك. نعم. غادي نتابعك. كنت شكر بهرة ان شاء الله مزيد من التالق والنجاح ان شاء الله. كل ما يظهر الفيديو هذا كون يسربح ربي يقسم بالاحباب ديال الدكان. المهم كاين هاتي كنت تمثال احسن تمثيل كتروا وكادير تروا طالب الجنكا. نعم. يقدم نجاح سوس. يقدم نجاح ايضا. قال نجاح سوس. نعم. ايوا كنتمناو للجميع التوفيق. دارت سلام كل ما يستفيد ديال الراديو. نعم. راديو بلوس غير غماس كاتينا كادير سوس. وحياكم الله والسلام عليكم. شكرا. يمسي حزنينا نجاكم هنا دوا فلكيتي كليتي ان شاء الله.